بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الدرس الثاني من دورة أساسيات لغة CSS. إذا قمت بإنشاء هذا الكود HTML H1 و H2 ثلاثة روابط، باراجراف باللغة العربية واثنان باراجرافات بالتكست العشوائي هذا الأجنبي. طبعا يظهر بهذا الشكل، واتجاه الصفحة من اليسار إلى اليمين. هذا هو الاتجاه الافتراضي لصفحة HTML، لأن اللانج بطبيعة الحال language EN. لتغيير الاتجاه في CSS نستخدم خاصية direction، إما نضعها للبادي وتغير اتجاه الصفحة بالكامل لكامل الصفحة. لو قلنا مثلا right to left سيتغير اتجاه الصفحة إلى يصبح من اليمين إلى اليسار. طبعا نحن لا نريد هذا لأن الصفحة أجنبية، ولكن لدينا باراجراف هنا باللغة العربية كما ترى، كتبنا فيه دورة تعليم لغة CSS. لو لاحظت هنا كيف تظهر CSS، كلمة CSS تظهر لم تظهر في مكانها الطبيعي بسبب الاتجاه. لذا سنقوم بهذا الكلاس بإعطاء كلاس لهذا الباراجراف، واكتب فيها Arabic مثلا، واتي إلى هنا واكتب كلاس Arabic وأغير direction هنا وأكتب direction right to left. أنا هنا أخبر المتصفح بأن هذا الباراجراف هو باللغة العربية حول اتجاهه إلى اليمين. كما ترى كلمة CSS عادت إلى مكانها الطبيعي، تكست أصبح سليما. هناك أيضا ما يسمى بالتكست كولور. نكتب فقط هنا مع H1 مثلا، نكتب color هكذا، ثم نعطيها القيمة كما تعلمنا في دورة HTML في درس الألوان. إما نكتب اسم اللون أو نكتب الكود. سنكتب هنا بالأحمر، والتكست هنا سيصبح باللون الأحمر. هناك أيضا ما يسمى بالتكست الينيوم، تكست أونلاين عفوا، التكست أونلاين. سنأتي لنفس H1، سنترك اللون الأحمر ونضيف له خاصية بعد الفاصلة المنقوطة طبعا، تكست أونلاين، ونضع لها سنتر مثلا. تكست سيتحول إلى المنتصف، يمكن تحويله إلى اليمين، تأخذ كقيمة إما سنتر أو left أو right إذا أردنا تحويل تكست وأصلا في اليسار، إذا أردنا تحويله إلى اليمين نكتب right، أو justify إذا كانت الفقرة كبيرة وأردنا أن تظهر بشكل منسق. إذا سنمسح التكست أونلاين من هنا ونأتي إلى هنا ونكتب
paragraph ونضع text online justify كما نفعل في برنامج الوورد. كما ترى هنا الفقرة، سأغير ويدث الفقرة أولا حتى سأكتب ويدث 500 بكسل فقط. أصبح ويدث الفقرة فقط 500 بكسل كما ترى، غير مرتبة من هنا. سأقوم بترتيبها عن طريق text online justify Ctrl S. كما ترى هنا أصبحت مرتبة من الجهتين. هناك أيضا ما يسمى بالتكست decoration. نعود لل H1 ونكتب text decoration. تأخذ إما القيمة none يعني بدون خط، overline تعطي خط فوق التكست، underline خط تحت التكست، line تضرب على التكست. سنجربها جميعا. سنكتب هنا underline refresh. كما ترى ظهر هنا خط تحت النص. لو غيرناها إلى overline سيظهر الخط فوق التكست. لو وضعنا اللاين through سيضرب على النص. بالنسبة للنان كما ترى الروابط هنا تأتي افتراضيا مع الخط الأسفل مع الأندرلاين. سنحذفه الآن. سنأتي إلى هنا ونكتب الرابط text decoration none، يعني لا أريد هذا الخط نهائيا. كما ترى الخط اختفى من الرابط. هناك أيضا ما يسمى بالتكست ترانسفورم. سنحذف تنسيق ال H1 حتى يعود إلى وضعه الطبيعي. كما ترى هنا مكتوب بالسمول، بالحروف سمول. نريدها كابيتال، نريدها كبيرة. سنكتب هنا تكست ترانسفورم. كما ترى تأخذ عدة قيم lower case upper case capitalize. سنجرب أولا. هنا لدينا التكست small سنحوله إلى capital عن طريق الupper case. كما ترى أصبح upper case. هذا التكست هو أصلا upper case. ال H2 سنكتب هنا H2 text transform lower case. lower case هي عكس الupper case. تحول الupper case إلى lower case. لدينا أيضا ما يسمى بالكابيتالايز. سنمسح هنا ال H1 حتى يعود إلى وضعه الطبيعي، ثم نضع له text transform capitalize. الكابيتالايز تحول أول حرف من كل كلمة إلى كابيتال.
هناك أيضا ما يسمى بالتكست indent، سنجربها على ال H1 أيضا. سنكتب text indent ونضع 50 بكسل مثلا، ونرى التأثير. كما ترى أبعدت التكست بمقدار 50 بكسل. هذه تنفع مع الباراجراف، سنضيفها هنا text dash indent 50 بكسل، كنترول اس. كما ترى أبعدت كل باراجراف بنسبة 50 بكسل. هناك أيضا ما يسمى بالletter spacing، المسافة بين الحروف. سنقوم أيضا بحذف التكست indent هنا من ال H1 ونكتب letter spacing ونكتب مثلا 20 بكسل ولو أنها كثيرة. كما ترى ابتعدت الحروف عن بعضها بمقدار 20 بكسل. letter spacing. وهناك أيضا ما يسمى بالline height. اللاين height يستخدم مع الباراجراف، يزيد المسافة بين السطور. نعود نمسح هذا الكود ونضع line height لنقل مثلا 10 بكسل أو 10 فقط. كما ترى ازدادت المسافة بين السطور. 10 كثيرة جدا، نضع فقط 2. كما ترى هذه المسافة تبدو مثالية بين السطور. هناك أيضا ما يسمى بالتكست شادو وهو الظل. نمسح هذا التنسيق من ال H1 ونحاول نضع له ظل تكست شادو. هنا تكتب عدة قيم. القيمة الأولى هي مقدار إزاحة الشادو أفقيا. لو قلنا مثلا 0 هنا و0 هنا، هذه القيمة أفقية وهذه القيمة عمودية. لو وضعنا هنا مثلا 2 بكسل أو 5 بكسل حتى يظهر بشكل جيد، ثم وضعنا هنا 5 بكسل، فهذا هو اتجاه الظل. الظل سيتجه إلى اليمين بمقدار 5 بكسل، وسيتجه إلى الأسفل بمقدار 5 بكسل. ثم بعد ذلك نضع مثلا 5 بكسل نسبة الشادو، نسبة الظل. ثم لون الظل لنقل مثلا باللون الأحمر. كما ترى الظل يظهر بهذا الشكل، يتجه إلى الأسفل وإلى اليمين. يمكن أن ننقص من النسبة هنا إلى 2 فقط. كما ترى أصبح الظل أوضح. إذا وضعنا هنا 0 هنا في الاتجاه الأفقي و0 أيضا في الاتجاه العمودي، سيكون الظل في جميع الاتجاهات. كما ترى هنا قد نزيد هنا إلى 5. كنترول اس.
يزداد الظل. إذن هذا هو التكست شادو. هناك أيضا ما يسمى بالوايت سبيس والوورد سبيسينج. بالنسبة للوورد سبيسينج لنقل مثلا هنا في الباراجراف نضع الوورد سبيسينج، نقول مثلا 20 بكسل. كما ترى ازدادت المسافة بين الكلمات، يعني من اسم البروبرتي يتضح ما تقوم به. بالنسبة للوايت سبيس طبعا هذه المسافة ليست مثالية ولكن فقط كتجربة، قد تكون 5 بكسل هي الأمثل. بالنسبة للوايت سبيس تأخذ عدة قيم سنجربها جميعا. لنقول مثلا أنه الراب، سنرى ما الذي سيتغير. أنه الراب تقول للمتصفح لا ترجع أبدا إلى السطر، ولو أننا وضعنا 500 بكسل للويدث بالنسبة للباراجراف، يعني المفروض لا يتجاوز هذا الخط ولكنه تجاوزه. أنه الراب تقول للمتصفح اكتب الباراجراف في سطر واحد، الباراجراف الأول الباراجراف الثاني، يعني لا ترجع إلى السطر. هل تأخذ قيم أخرى؟ نعم. النورمال هو العادي الانريت سنراه فيما بعد. أنه الراب بري، لنقول بري مثلا، لم يتغير شيء، لا يزال بنفس الشكل. نورا بري لاين. بالنسبة للبري لاين سنزيحها. لو وضعنا هاشتاج أمام البروبرتي فإن هذه البروبرتي لن تشتغل. أنا نرى الآن حتى نعرف فرق. إذا لا فرق. بالنسبة للبريلاين هي الافتراضية، لم يتغير شيء. سنغير أيضا بريلاين بري راب، سيعود إلى سطر واحد على ما أظن، لم يتغير شيء. المتعارف عليه بالنسبة للوايت سبيس هي خاصية أنه الراب، هذه التي كنت أعرفها وإن كانت لا تطبق كثيرا. تجبر الباراجراف على الظهور في سطر واحد وعدم الرجوع إلى السطر. هذا هو المهم بالنسبة للوايت سبيس. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. سنعود إن شاء الله في الدرس القادم مع الباك جراوندز، الخلفيات. في انتظار ذلك دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.